كل الالوان دي ب 250 جنيه. احلى الوان. هنا عروض، هنا اسعار، هنا تاخد من عندي اكتر من شنطه اعمل معاك سعر فيها. يلا ب 150 جنيه الشنطه اهي. 150 جنيه مش فلوس، يعني 2 ب 300 جنيه من دي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ احنا دلوقتي في المنشيه قدام محل هاي ستار وماجستيك، يعني المحلين قدام مطعم الجمهوريه يا جماعه. مطعم الجمهوريه قدامنا اهو، ودي المحكمه، وادي المحل هاي ستار في وش على طول ماجستيك. طب احنا النهارده ان شاء الله هنعمل عرض في الشنط، هيجيب لكم بيقول لكم اسعار مش هتلاقوا زيها. بصي يا استاذه، انا عندي شنطه زي دي كده ب 150 جنيه، دي مصري. عندي مستورد كده ب 300. دي ب 300 وديت اللي دي خامه متبطنه، يعني حاجه كويسه جدا. عندي حاجه كده اهوت ب 130 ماشي. عندي حاجه كده اهوت ب 250 جنيه، عندي كل الالوان بتاعها. تمام يا فندم. كام سوسته؟ وريني كام سوسته كده، مش توضح كام سوسته. سوسته كمان صغيره قدام، ادي 3 سوست. بصي كده اهو. دي شنطه 3 سوست ب 250 جنيه. 3 سوست دي مصري بيقولوا. مصري. وده اخرها؟ انا عامل عرض، ديت بتتباع ب 350، انا ببيعها ب 250 جنيه. عندي كده اهوت 300 جنيه. 300 مستورده. تمام. 3 سوسته برضه وخامه وحاجه بتعيش، يعني تقضي سنتين مش تقضي سنه واحده. اهوت ب 130 جنيه. 130. دي شنطه دروس كده اهوت. عندي حاجه كده اهوت انا عامل فيها عرض ب 280 جنيه. بعد العرض ب 280؟ دي في المحل وريها لنا. 350 جنيه. مقاس كام دي؟ دي مقاس 20. دي مقاس 20 ولا 18؟ لا دي 20. ورينا كده مقاس 20 ازاي عشان الناس اللي تمام. بتتباع ب 350 في اي حته. ماشي. 280 يا جماعه، مقاس 20 اللي كنتوا بتسالوني عليها. كل الانواط موجوده، الرصاصي والاسود والبينك بتاعها. وعندي الشنطه بتاعت اللاب ديت كده اهوت، دي ب 450 جنيه، انا عامل فيها عرض ب 320 جنيه. الحاجات اللي قدام الراجل 3 سوست بتاعت الصراع، حاجه كويسه جدا وبتستعمل ومتبطنه. تمام. متبطن، وعندي كل الالوان دي مصري ولا مستورد؟ دي مصري، بس شنطه ممتازه جدا، احسن بكام؟ من المستورده دي احسن من المستورده. 320. 320. دي مقاس كام؟ 450 جنيه دي. مقاس كام دي؟ دي مقاس 20. مقاس 20 برضه. 20 دي. بصي اوريكي حاجه ثانيه. دي يا فندم الشنطه ديت كده اهوت عامل عليها عرض ب 250 جنيه. الشنطه دي ب 250 جنيه. ديت في المحلات بتبقى ب 350، انا ببيعها ب 250. واللي هياخد اكتر من شنطه هعمل معاه واجب في السعر. يعني لو في اخوات هيشتروا؟ لو في اخوات هيشتروا كذا شنطه، حاجه كويسه جدا ب 250. ولو حد اللي هياخد اكتر من شنطه من عندي انا هعمل له عرض هحسبها له ب 230 جنيه. ماشي. بالنسبه لشنط الحضانه، بالنسبه لشنط الحضانه هتبقى اصغر من ديت شويه كده اهوت، هتبقى شبه الشنطه ديت، هتبدا معايا من 80 جنيه. من 80 جنيه شنط الحضانه؟ من 80 جنيه لحد 120 جنيه. تمام. حاجه كويسه برضك وهتستحمل وهتعيش معاك. يا جماعه هسيب لكم ان شاء الله الرقم بتاعه في الوصف بتاع الفيديو. احنا هنا في المنشيه قدام محل هاي ستار في وش مطعم الجمهوريه الناحيه الثانيه. دي ببيعها ب 90 جنيه. دي شنطه جيم يروح بيها نادي ب 90 جنيه، ببيعها ب 120، انا ببيعها ب 90. انا بحب اكسب قليل وابيع كتير. كل الالوان. بصوا دي الوانها موجوده عندي. شنطه رحاله كده ب 150 جنيه. 150؟ دي عامل فيها عرض الشنطه ديت ب 150 جنيه. المحلات ب 350. تنفع للنادي، في النوادي، حد مسافر، حد رايح الجيش. والله حلوه. ايوه. 200 ب 300 من ديت. دي شنطه رحاله. عندي كل انواع. دي الوانها يا جماعه ب 150 جنيه ديت اهي. 150 يا جماعه. شنطه ب 150 جنيه، شنطه رحاله ب 150 جنيه. انا عامل عليها عرض ب 150 جنيه. ديت بيبقى في المحلات ب 400 جنيه، عندنا ب 250 جنيه. 250 جنيه. مقاس كام؟ دي مقاس 20 ب 250 جنيه.
المحلات ب 450. انا ببيعها ب 250 جنيه. الالوان بتاعتها ديت، الشنطه ديت اهي الواناتها ايه؟ 280 جنيه. دي مستورده؟ مستورده. تمام. حاجة كويسه جدا. 280. 280. عندي منها اللي موجود عندي دلوقتي، الالوان بتاعتها جايه لي بكره ان شاء الله. عندي الازرق وعندي الرصاصي. وعندي شنطه كده اهوت جميله جدا ب 280 جنيه. واللي هاخد اكتر من شنطه هحسبها له ب 250 جنيه. ب 250 جنيه. كل دي الشنط ب 250. واللي هاخد اكتر من شنطه هحسبها له 230. ب 250 جنيه الشنطه اهي. 250. 250 الشنطه. الشنطه دي ب 150 جنيه. شنطه رحاله 150. انا عامل فيها عرض ب 150 جنيه. 300 جنيه. 300 جنيه. المصري بتاعتها ب 150. نفس الحجم ونفس المقاس. انا عامل عرض في الشنط ديت. الشنط دي بيبيعوها في المحلات ب 350. عندنا ب 300 جنيه. بناتي وعندي صبياني منها. عندي مقاس 18 كده اهوت يا فندم كده اهوت. مقاس 18 دي؟ مقاس 18 دوت ب 350 جنيه. ده بعد العرض؟ 450. محلات 450. مقاس 18 شنطه مستورده. شنطه مستورده. افتح لي كده وريني التبطينه عامله ازاي؟ يا فندم الشنطه عامله ازاي من جوه؟ مش شايفه كويسه جدا. متبطنه 3 سوست زي ما انت شايفه كده اهوت. عشان البطانه تبين. حاجه ممتازه جدا. الشنطه هتعيش. الشنطه اي حاجه. الدراعات مبطنه. الظهر مبطن. بص الظهر عامل ازاي. بكام؟ شنطه هتعيش 350 جنيه. واللي هياخد اكتر من واحده؟ اللي هياخد اكتر من واحده هحسبها له 220. 320. تمام. 320. وعندي من اول كي جي 1 زي بكام؟ ما انت عايزه. اي مقاسات كلها موجوده. بيبتدي من كام كي جي 1؟ كي جي 1 عندي بتبتدي من 150 جنيه اللي هو المصري. اصغر شنطه بكام عندك؟ اصغر شنطه اللي هي الحضانه مثلا ب 80 جنيه. تمام. 80 جنيه. دي كلها بناتي؟ ورينا بقى عامله ازاي. ورينا كده الاشكال عشان بس مش باين من الكيس. شنطه كده اهوت ب 150. دي ب 150. كل دي مصري؟ مصري. كل الوانها وكل اشكالها موجوده. بصوا يا جماعه ده كل ده شغل مصري ب 150 جنيه. وعندي ديت ب 130 جنيه ومعاها مقلمه. 130. هاخد اكتر من شنطه انا هساعده في السعر. ماشي. عندي الشنط دي كلها ب 250 جنيه. كل الوانها موجوده. ده مصري ده؟ كل ده مصري. ماشي كل ده مصري يا جماعه. 250 جنيه. بصي الوانها حلوه ازاي. 250 جنيه كل الالوان دي. 250. انا عامل عروض ب 250 جنيه الشنطه. اي شنطه من ديت ب 250 جنيه. بص كده. شوفي اختاري وانا معاك. كل الشنط دي ب 250 جنيه. اي شنطه من دول ب 250 جنيه. معلش انا عايزه اقول حاجه. بصوا يا جماعه الناس اللي بتيجي تقول لي في التعليقات الحاجات غاليه. انا بقول لكم قدام البياع هو اللي يلاقي حاجه. معلش لازم اقول لمتابعيني كده اللي لو في حد عنده مكان ارخص يقول لي. اهم حاجه عندي الناس برضو فاهمني ازاي انت؟ لان احنا اهم حاجه عندي المتابعين هم بيبقوا باعتين لي اجيب لهم شنط. فلو في حد مش عاجبه الاسعار يقول لنا. لا احنا بنراعي الناس. بس اقل من 150 و170 و100 الكلام ده كله هيتلاقوا ايه يعني؟ انت قلت دي بكام؟ 150؟ ديت ب 150. 130. 150. اللي يلاقي حاجه يا جماعه عنده حد ارخص يقول لي برضه. 250. كل الالوان بتاعتها موجوده. احلى الوان. ماشي. المستورد البناتي. مستورد البناتي. مهما نزل اسعار يقولوا لي الحاجات غاليه، مهما هيكون السعر الحاجات غاليه. لا انا عشان كده بقول لهم قولوا لي الرخيص فين. في المنشيه. معروف ان المنشيه المكان الوحيد يعني. ده مطعم الجمهوريه الناحيه الثانيه. طب قول بقى كده المستورد بكام؟ هي شنطه محترمه جدا ب 350 جنيه. مش هتشتريها من المحل اقل من 450 جنيه. ورينا التبطينه. شنطه ومستورده. بصوا يا جماعه الشغل اهو. عشان الكتابات ما توجعش ظهرهم. ورينا الايد كده. التبطينه يا فندم. وريني الايد بتاعتها. بصوا الايد بتاعتها. بص شنطه محترمه جدا متبطنه كويس من جوه. حاجه هتعيش معاكم. شنطه مستورده 350 جنيه. 350. خد 350.
كده الشنطه ب 350 جنيه اهي. بصوا يا جماعه ده 3 دي ده. بص ديت انا عايزه اوريهم البروز بس بتاعها، دي فيها بروز كده من الجنب. ده شغل بارز دوت. الوانها كده. بصوا يا جماعه برضو دي 3 دي 3 دي. بصوا تمام 300 150 ده المقاس ال 18. 350 مقاس 18 120 300 المقاسين اللي تحتيها لسه مقاس 20 دي مستورده. دي مقاس 18 يا جماعه مصري بكام؟ 250 جنيه. ب 250. 250 كل المصري اللي هو البارز كده والشغل كويس ب 250. 250 اغلى حاجه مصري عندك ب 250. 250 واغلى حاجه مستورده عندك ب 350. 350 اقل شنطه عندك ب 80 اللي هي بتاعت الحضانه. 80 جنيه بتبدا من الحضانه لحد 120 جنيه. يعني شنطه الحضانه من اول 80 جنيه لحد 120 جنيه. 350 المقاس ده. دول صبيان يا جماعه. 320 خدي 320 والمقاس اصغر حاجه فيه 300. اللي هو الاكتف. عشان ده مستورد يا جماعه. ب 150 جنيه. بصوا المصري ب 150 والمستورد ب 250 وانتوا طالعين بقى. كام؟ 10 6 2 6 2 5 4 5 4 8 8 8 8 3 6 3 6. معاكم محمد ابو الوفا قدام محل هيستار في المنشيه.